Assalam alaikum. Et voilà, Génicolipide, un produit Xiaomi, Xiaomi pour être précis. Donc, المرة هذه باش نولي نحكي بالعربي. سامحوني على الكاليتي ديماج والديكو مازالت ماهوش ديكو ديفينيتيف، والكاليتي ديماج ما هياش هذه اللي باش نكمل بها. فما ماتريال جديد ان شاء الله يجي لو موا بروشان اللي باش يحسن كونسيديرابلومون الكاليتي نتاع لي فيديو، خاطر جوسك لا مازلت نصور بالتليفون هكا هاو. دونك الكولي جا اليوم من الي اكسبريس. ان شاء الله دون دي بروشين فيديو تنحكيو عليه الي اكسبريس وشنو هي حكايته وعلاش نكماندي منه كيفاش يجي لتونس كيفاش نخلص اكسيتيرا اكسيتيرا. بصراحة ما نجمتش نصبر الشهر الجاي باش نحل الفيديو هذا على خاطر عندي قداش نستنى فيه، اللي هو سبيدري. وي نعم سبيدري. برشا من الناس ما يعرفوش اللي سياومي راهي ما تصنعش كان تليفونات، راهي تصنع لي زاكسيسوار، تصنع تو سكي برودوي اي تك، تصنع لي زورديناتور، تلفز، لي هوم سينما، تصنع لي كليماتيزور، لي ماشين لافي، وتصنع حتى اللبسة، السراول وسبيدريات. ودايوغ سبيدريات سو بروبو عندهم موديلات يفتقوا على الاخر، وعندهم نجم نقول sans la moindre hésitation عندهم probablement une bonne trentaine de modèles différents. باهي ce qui est sûr ما كومش تلقاو لوغو سياومي على سبيدري، على خاطر كيما بديتو تفهموا سياومي c'est tout un écosystème، عندها plusieurs sous-marques، وكل sous-marque تلقى en général spécialisé في un type de produit معين. كيما par exemple la sous-marque ZMI. ZMI هذه متخصصة في tout ce qui est produits d'alimentation، معناتها les power bank، les câbles d'alimentation، les chargeurs، etc. Donc les sous-marques نتاع Xiaomi les plus importants اللي تلقاهم spécialisés في اللبسة en général فما ميديا اللي هي مش كان اللبسة، تلقاها en général partagée ما بين اللبسة و quelques produits نتاع دوموتيك كيما les petites caméras de surveillance نتاع الدار وفازات كيما هكا. وفما ماركة أخرى دايوغ ميديا السبيدري فيه اللوغو ميديا، وفما اون اوتر سو مارك اللي هي فريتي. تكتب بون تنخلي لكم اللين بعد في الديسكريبسيون. سايبني فيسبوك مش وقتك انت توا. حاسيلو بون نتعداو ونشوفو شنو في وسط الكارتون نحلوه. ايه انفان السبيدري هو عندي قداش نستنى فيه، هذا هو السبيدري. هذايا اللي برشا توا في على الانترنت ان جينيرال ستيل هذايا يقولولو فينتاج، جونغ كوم كوا حاجة قديمة دو لانتيكيتي. مي بون بالنسبة ليا انا ان طونك ان اوم دو 36 ans ستيل هذا هو اللي il représente l'enfance نتاعي، وستيل اللي كبرت معاه يفكرني بايامات الليسي نتاعي. c'est ce qui correspond اكثر للستيل فيستيمونتير نتاعي، يعجبوني برشا الموديلات هذا. بون الموديل هذايا موجود en 4 couleurs. فما الكولور هذايا gris bleu، فما en gris plus foncé noir، وفما في المارون يفتق على الاخر، وفما يظهر لي كولور اخرى نسيتها شنيا. anyway نبداو نشوفوا. اول حاجه ما نعرفش كان لاحظتوا ولا لا، ما فماش كارتون. en général السبيدريات يبعثوهم بلاش كارتون باش pour minimiser les risques مع الديوانه. voilà en gros هذا هو السبب الرئيسي. donc juste معها بابي دو سوا، وجاي في واحده نتاع بابي بول. il est relativement bien protégé، donc بطبيعته سبيدري ما فيش حاجه بالله اللي كي ريسك انها تتكسر ولا حاجه pendant le transport. donc اللوغو ميديا bien sûr تعرفوه موجود من تالي. فما زاد اللوغو ميديا جرافير صغرونه هكا على الكوير. به الكوير هذه سي دو فري كوير، اما كوير نتاع حلوف. وي حلوف. بون توت فاسون احنا حرام علينا ان ناكلوا الحلوف، اما ربي ما حرمش ان نلبسوه في ساقينا معناها. دونك طونك ماكش باش تلحسوا السبيدري وماكش باش تاكلوا، دونك سافا نتخيل سافا.
باهي نشوفوا لي ديتاي نتاع السبيدري. باهي هذوما كي تشوفوا من بعد في الفيش تكنيك نتاع السبيدري فما كوش نتاع بلاستيك هذيا الحمراء، هذيا توصل ابوبخي لهنا عاملينها بور لو مانتيان نتاع الساق، وفما كوش اخرى نتاع بلاستيك ريلاتيفمون سوبل لهنا البارتي الزرقاء هذيا تزيد تعمل مانتيان هكا على الساق. الباقي ثبتوا في تكستور هذيا عرفتوا اللي كي تشري ميكرووند جديد تلقى البوليستيرين ولا شنو حاسيلو سي ان تروك ريسيكلي و سي تري سوبل ومرتاح ياسر و بون دونك كاو هذا هو السبيدري. بون الفينيسيون بون معناها بالنسبه للبرودوي في الجام دو بري هذيا جو لا تروف كوريكت على الاخر واكسبتابل على الاخر. فما هكا شويه يظهروا دي بافور نتاع الكول، اما ريان دو ميشون معناتها ماهيش حاجه انابيتويل معناتها هذايا. نشوفوه حتى في السبيدريات نتاع نلقاوها في اكبر العائلات، حتى في سبيدريات الاديداس ونايك مي سينون الكاليتي بيرسو جلوبال فرانشمون جو سوي سور لو كو. حاجه طياره على الاخر، فينو على الاخر، مزيانه على الاخر، سي تري تري اغريابل او توشي. الكولور متاع الكوير في الدنيا سارون تري تري بيان، ياسر مزيانه، ياسر شبابه، ياسر طياره، ياسر تفتق. مانيش نشكر فيه على خاطر سبيدري شريته انا اصلا تو ان شاء الله بطول الوقت تفهموني انا شنو بالضبط. انا وقت اللي نقول اليوم باش نشري سبيدري سافو دير باش نشريه بعد 6 شهور. علاش بعد 6 شهور؟ خاطر نعدي 6 شهور كاملين وانا جو باس او بينيو فان كاريمون، جو دي بيان او بينيو فان tous les modèles اللي موجودين sur le marché، وعندي هكا un petit problème de décision و hésitation، وما نوصل نقرر باش نشري حاجة كان ما حصيل وجهي يولي في قفايا معناها. البوانتور 42 كيما تنجمو تشوفوها ان شاء الله يعمل ميزو بوان كوريكتومون. فوالا 42. باهي ابروبو البوانتور اللي باش يشريو صبابط ولا سبيدريات من الصين من الي اكسبريس نوتامون. فما اللي يقولوا les pointures chinoises elles sont un tout petit peu plus petites que les pointures européennes. معناتها en d'autres termes كي تشري حاجة من الصين مكتوب عليها في الأورو في الأو يو معناتها هذيك أورو 42 راهي في الدنيا ça correspond à 40 ولا 41 معناتها تلقاه أصغر شوية من الفغي 42 متاعنا اللي نعرفوه في تونس. صحيح ماهوش غلط، اما هذه قاعده ابليكابل في لي مارك اللي هما اكسكلوزيفمون شينواز. كي ناخذوا ماركه كيما شاومي اللي هي تصنع في دي برودوي كي سون ديستيني بور لو موند انتيي، ولات معروفه في الاوروب ومعروفه في ما نعرفش شنو، وهاي بدات تتعرف بالكدا في تونس. كي تاخذ دو 42 راك باش تلقاها 42 بالحق، على خاطر يخدموا بدي باتروناج في الخياطه qui sont vraiment internationaux. انا غلطت الغلطه هذه في الصيف، شريت موديل اخر نتاع سبيدري وتبعت الكونسي هذايا نتاع يلزمك انا بون انا نلبس 42 خديت سبيدري بون تبعت الكونسي نتاعهم خديت البوانتور 44. الحقيقه كي جاني لتونس تصدمت نلقاها 44 بالحق. دونك فوالا دونك المره هذه قلت ناخذ 42 ديريكتومون مخي في راسي. دايوغ راني باش نجرب نقيسو قدامكم pour la toute première fois et on va voir ce que ça va donner côté pointure. غنحلوه ديجا. باهي هذا السبيدري. باهي لحظه باش نحط بوز جوست باش نحاول نلبس ونرجع لكم. بون السبيدري لبستو، البوانتور اكسيلونت، ça correspond parfaitement للبوانتور نتاعي. باغ كونطخ لحظه باش نشوف نحاول كيفاش نكالي التليفون كيلكو بار باش نجمو نشوفوه دو بروفيل معناها. لحظه بركا. بون فوالا لبستو كامل ياسر طياره. على غالب باش نطلع بيه فوق الفرش نجمو نشوفو.
Voilà, c'est ce que ça donne à peu près à la cercle. Est-ce que ظاهرة ولا لا هكا؟ نعمل الكوتي الأخرى. نصور على l'aveuglette هكا منعرفش. هذا هو. فوالا دونك كنت باش نقول لا اله الا الله محمد رسول الله. بون ما تكونوش هكا معناها ترو سيفير مع الفيديو اللي عملتها انا. حاولوا تاخذوا ان كونسيديراسيون لو فيت اني مازلت كي بديت في الحكايه هذيا ومازلت كي بديت مع جو الفيديوهات ودونك الماتريال ديفينيتيف اللي باش نولي نصور به مازال ما جاش كيما قلت لكم راهو يجي في فان جانفي ان شاء الله وباش تحسوا بديفيرونس في الكاليتي نتاع لي فيديو. entre temps هاني قاعد نعمل avec les moyens de bord وش نقول اخر au sujet de AliExpress. en ce qui concerne AliExpress ان شاء الله عن قريب باش نعمل لكم دي فيديو نتاع نفسر لكم شنو AliExpress, comment commander من AliExpress, les trucs ou les astuces الكل اللي يلزمكم تعرفوهم قبل ما تدخلوا تحت السقف هذا على خاطر فما برشا حاجات بالحق لازم تعرفوهم قبل ما تدخلوا فيها الحكايه هذيا pour éviter des mauvaises surprises genre تنجموا تطيحوا على دي فوندور مالونيت, تنجموا تتقلبوا في فلوسكم, تنجموا تصير لكم مشاكل مع الديوانه et ainsi de suite. دونك باش نعمل toute une vidéo de thématique تحكي على السوجي هذا بالذات وكان عندكم وان شاء الله زاده باش يجيو دي فيديو اخرين على دي برودوي سياومي خاطر مغروم ياسر الحقيقه بالماركه هذه. و entre temps حاجه اخرى باش نخلي لكم دي ليان نتاع لي ليان داشا. je vais être franc معاكم راهم لي ليان نتاع لي برودوي اللي نحطهم في الشين يوتيوب نتاعي ce sont des liens sponsorisés. اش معناها دي ليان سبونسوريزي؟ معناها وقت اللي انت تنزل معناها البرودوي هذا سبيدري باغ اكزومبل اذا كنت تشريه من الي اكسبريس وانت الفناتر تحلت لك ابارتير دو ليان اللي انا حاطه معناتها نزلت على الليان اللي انا حاطه في اليوتيوب وتحلت لك الفناتر وشريته راني ناخو اون بتيت كوميسيون على لاشا نتاعك. انت من الكوتي نتاعك ما يتبدل حتى شيء معناتها باش تشري ان برودوي كي فو 10 اورو باغ اكزومبل تقعد لك 10 اورو ما يتبدل حتى شيء ليك باش تضر في حتى شيء. الحاجه الوحيده اللي باش تعملها هو انك باش تزيد تعاوني انا dans le sens où انه ça va me permettre d'assurer la continuité نتاع الشين يوتيوب هذيا خاطر 10 اورو اللي باش تخلصها انت الي اكسبريس باش تعطيني اون بتيت ريكومبونس منها معناتها باش تعطيني جونغ مش حاجه كبيره ممكن 50 سنتيم 1 اورو حاجه كيما هكا. c'est un petit pourcentage je crois 5% ولا فازه كيما هكا. اما 5% هذيك تعاوني برشا وتخليني نجم نشري بلوس دو برودوي اللي نجموا يكونوا يعجبوكم انتوما واني نتستيهم قدامكم باش تشوفوا اسكو بالحق ce sont des produits de qualité ولا لا و ça va assurer bien sûr la continuité نتاع الشين. وبالنسبه لي برودوي راني je suis toujours à l'écoute معناها تنجم انت في الكومنتير تعمل اون بروبوزيسيون باغ اكزومبل نحس اللي فما عباد باغ اكزومبل انتريسي بار ان برودوي اكس اما مازالوا ils sont hésités على خاطر ما يعرفوش اسكو سي ان برودوي دو كاليتي ولا لا. يقولوا لي هارون راهو نحبوا تيست على البرودوي هذايا وقتها انا جو لو كوموند ونجربو جو برون لو طون دو تيستي بور فو ونعمل عليه فيديو ونعطيكم الفيدباك نتاعي en tant qu'une personne معناها en tant qu'un testeur expérimenté فهمت. دونك هذا الكونسيبت نتاع الشين نتاعنا. حاجه اخرى تنجم تعاوني بالكدا اذا كان تحبوا الشين تولي بالحق تستي بوكو دو برودوي. امان الاولاد امان abonnez-vous على الشين على خاطر راهو c'est une sorte de financement la chaîne ou c'est une sorte de support matériel la chaîne
وهو اللي نجم il peut assurer خاطر برجو ليا الاولاد حتى باش نحسن في الكاليتي ونجم نعمل لكم حاجات تفتق راهو. اما راهو هذا الكل راهو يتطلب فلوس. ساعة اول حاجه فلوس باش نشري لي برودوي اللي باش نتستيهم، وثاني حاجه فلوس للديكور و بوغ لي مويان تكنيك اللي باش نصور بيهم واللي باش نحسن بيهم الكاليتي ديماج والكاليتي دو سون اي انسي دو سويت. توا داكورد نصور بتليفون، اما ماذا بيا نطلع شويه في الكاليتي. فهمت؟ هذا الكل قلتلك يطلب الفلوس. والفلوس منين تجي؟ الفلوس اي بان كرويي لو او با تجي من نومبر دابوني في الشين. معناتها تنجموا تابونيو كيما تحبوا وبارتاجيو مع اصحابكم وهبطوا الفيديو على دي جروب واحكيو عليها الشين ميسالش. وعندك le nombre d'abonnés ou le nombre de vues, bien entendu. C'est quelque chose de très très important. Ou durée de visionnage. حاسيلو اللي تنجموا تعملوه هو معناها كي تحط لايك على الفيديو و tu t'abonnes على الشين déjà تتسمى عاونتني و je te suis très très reconnaissant على الجيست اللي باش تعملو. Voilà, c'est tout. C'est aussi simple que ça. Donc, Inch'Allah, à bientôt pour une prochaine vidéo. Où ça va pas tarder. Début janvier, on dit beaucoup de produits très intéressants. اللي محليهم على الآخر. واللي ينجموا يسهلوا لك حياتك وحاجات حكايتها في معناتها ما تكلفش برشا فلوس وبالحق des produits très intéressants. Donc, pour être toujours معناها en courant ou notifier des vidéos, donc abonne-toi à la chaîne ou active يا كنقوز اللي juste بحث البوطون s'abonner فما نقوز صغرون انزل عليه واكتيفيه باش à chaque fois نهبط فيديو جديدة تجيك نوتيفيكاسيون وتكون انت اول واحد فقط بها الفيديو. فوالا هذا هو. دونك ميرسي بوكو، يعطيكم الصحة على 17 دقيقة اللي كونساكريتيوها للفيديو هذيا، و je vous dis à bientôt ou à la prochaine. Merci beaucoup, salut, bye, ciao.